بتعرف انت بس يكون في، بس لحظة لحظة لا. بس يكون في مستقرضات موارنه ومستقرضات روم وغيار طقس، وهيدا بيستعير من شباط اللبات وادار حبه حبيتك. okay، مين بيكون عنده خبرية لوقتها؟ فيفيان. يقبرني عنك. غيره. فيفيان فايت على الحلقة، شاب انطوان عارف انه فيفيان حضرته، لا مبين انه رابطت له، لكن الا شوف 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 هو بيتفاعل مع بيتفاعل. يلا رح زيد مي شيف عمل معروف. يلا. أنا إجمالاً بحب هيدي الخميرة اللي بتنشال، يعني بتغني عن هديك. ايه بتغني عن خاصة هلا يعني الطقس كمان بيساعد، بيساعد، شوبت، مع إنه مش لازم شيف يجي هيك الطقس، مش طيب شو بنعمل؟ مال هاو مستقرضات يعني. ايه معلش معلش ماشي الحال. قال له مشباط، بيقول له لقدار 3 منك و4 مني، لخلي هالعجوز تغني، ما هيدي العجوز راحت على اخذت الغنمات باخر شباط مثل هيدا النهار، مثل هيدا النهار. ايه بتاخذ الغنمات، قالت خاي شباط الخباط راح ما اخذ مني لا نعجة ولا رباط. منيح. اجى قال بصيل التراب وبياخذ الغنمات، بتحزن يا حرام. هي شو بتقول لهم؟ بتقول له يا سيل درجهم عمهلهم احلى ما يفقدوا اللي ببطنهم. حرام كانوا بده يجيبوا لها غنمات صغار. يلا منيح منيح طلعوا كبار. ايه خلى العجوز تغني، فزعلت زعلت مسكينة. ايه هي مبسوطة انه اجى باخر الشهر وقطع، اخذت غنماتها وظهرت. يلا يلا. لا يا حرام، ليك يا حرام، هو هي قاعدة عم تدعك، هي قاعدة عم تدعك وهو يعمل لها هيك. ايه طيب okay يلا يلا. تقول له هول المستعرضات، الا ايه منيح يلا يلا. تقول له بس الحبات طلعوا صغار، الا منيح ما طلعوا كبار. تقول له اسمع.